البقلة ب 6000 والملبن ب 5000. مراحب. دول اللقمة لإلك، بالأخص بلا توم. ايده بينحط عليه عجوين بالرمل، بكون هو سخن already والع تحت منه، وبضل شي 12 ساعة لحتى يعطينا هيدي النكهة. الفول يطلع ممعوس لحالك. هيدا صح. كيفك يا تومة؟ مش معقول، مش معقول. لقطتهم، سمكتهم، ال texture تبعهم. فعلا فعلا مش بتحط الضحكة على الوجه، بتحرك المشاعر. هذا صحن فول مثل البودرة، مثل ال purée، طري maximum، غني بزيت الزيتون، كريم maximum، حموضته كثير حلوة، ملوحته مضبوطة، لانه ما فينا نقضيها كل النهار عم نعمل live. اذا عم لكم تكفوا شو عم بعمل اليوم نحن على انستغرام، وقريبا حلقة سلوك تكون خلصت. بعد عم تشد ريتي، يعني مش عم بقدر اوقف. يلا enjoy ما فيكم بالهناك. ساندويش الفتايل، ساندويش الفتايل صار أكثر من 70 سنة موجود هون بالسوق القديم. هذا الساندويش اللي شايفينه فيه لحمة، والناس بتيجي بتتروق لحمة ابتداء من الساعة 7 الصبح، حقه بس 2000 ليرة، فيه طراطور، فيه بندورة، وفيه كبيس. طري محمص بالمقلاية عنده جوا. لحمة مفرومة طرية كتير، ما بعرف ليه بتبسط، وما بيلبق لها الا سور تبيع هيك شيء او تاكلوا لحمه، ساندويش لحمه على الساعة 7 الصبح. I love it. محفوظ اشهى من يعرف. فول، فتايل، وبعدين الباقي. بحبها كثير لسور. رجعت على السور، وسور كانت وحده من اول حلقات بال 2015 ساعة اللي بلشت. اول شغله عملتها جيت على السور، وبتذكر اني اكتشفت هيدي المدينة يلي بعتقد مش اخذ حقها مزبوط. رجعت على السور لانه بحر سور، لانه حياة سور، ريحه سور، اكل سور، وما بنشبع منها، فبنكتشفها سوا قد ما بنقدر. وصلنا على الدير، بالدير يعني كان مدرسة وبطل مدرسة، وهلا عم يرجعوا يرمموه ويظبطوه يعملوه اوتيل. وهيك رح نعمل برمة سريعة تشوفوا شوي القناطر القديمة والباب القديمة. ما بعرف اذا العبارة بتنقال، بس المي بتشهي، الهوايات كثير حلوين، البحر صوته كثير حلو، كثير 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 حلو. هيك رح اعطيكم بس 10 ثواني تتفرجوا على بعيد، تشوفوا الموجات عم تجوا، بحر جالس والمي transparent، هوا كثير حلو، كثير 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 حلو. نحن من سنة 40 هون على زمان جدي، جدي صار له 70 سنة ميت، يعني جدي نحن ما بنعرفه. هذا بيي، هذا هي صورة بيي هيدا. واحد شو بيجي بيشتري عندكم، شو بتبيعوا؟ كل شيء، بهارات، مكسرات، قلوبات، قهوة، نحن مشهورين بالقهوة هون. بزر البواب مشهور كثير بالصور وبالجنوب. بزر البواب أطيب بزر. سجلت لي بزر البواب. بزر البواب شغله كثير ايه مهم كثير. قولك بياخذ الكيس لمرتي وصاحباتها. ايه شو المشكلة يعني؟ شو ولو على كيس البواب، بزر البواب، بزر البواب كثير مشهور بسور، بالسوق القديم على المدخل برا حد ال parking بوجه سوق الخضرة، ما بضيع ابدا. من بعد ما برمنا بالسوق القديم، بعد ما برمنا بالحارات القديمة، برمنا بالحاره المسيحية وبالحاره اللي بوجهها graffitis وزينه على الحيطان كثير حلوة. رح روح اعرفكم على شخص كثير عزيز على قلبي، تعرفت عليه من اول حلقة من 4 سنين، وهلا بتشوفوا كيف بيتاهل فينا وكيف شربنا قهوة. Next destination، مشوارنا اللي بعده بسوق الخضرة. كيفك؟ منيح؟ هلا منيح. يلا يلا اهتم اهتم بالزبونات بعدين بنشوف. صديقي الخضرجي على مدخل السوق، ما بتضيعوا، ليكوا الجو هون شو حلو، فرح نقعد نشرب قهوة، ناكل فواكه غير شكل او نكفي مشوار. هيدا غير شكل. رح ناكل تين طازة. يا سلام، مثل واحد طلع بضيعة. ليك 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 ليك. صورة هيك. ايه. إذا بقي شي وحدة بتشوفوا لها صورتها على انستغرام. إلي 30 سنة بالخضرة. وبيلاقوك على مدخل السوق من ميلة السوق القديم. الشارع العام. ايه من السوق القديم. وهيدي هيدي هيدي الاجواء، الناس واقفة بالصف، ما رح ناخر العالم، بس ضروري اعرفهم. باين عليك حمار. اذا كنت حكيم يعني من هون ونازل. اذا كنت حكيم يعني بسكت. من هون ونازل. قد ايه؟ المدام ناطرة. ما بقلبي حاططها. ما اختلفنا، بس هي ناطرة. قهوة شغلة. كم وحدة بتروح بالنهار؟ حسب. 6 7؟ أحيانا أكثر. كل وحدة بدها نص كروز دخان يعني. حسب الانسجام. ومش سيجارة، سيجارة. بلشت الفكرة مع الوالد، كان بحب العصير كتير. بلش يعمل عصير وبوظة بال79، وصار يطورها للمصلحة، واحنا جينا الشباب من بعد منه كفينا المصلحة. Family business، هن اخوة. الريحة هون بتحكي بعدين عن حالها، وشكله كثير بحبوا الكوكتيل، نص جبنه نص زعتر. بنطلب مناقيش مع خضرة بقلبها، خيار، بندورة، زيتون، نعناع، حتى تكون صحية اكثر والزبون كثير بينبسط فيها بهالطريقة، مش بس منقوشه، منقوشه ومع خضرة بقلبها. So we visit Lebanon every year, and the only place we eat manaish is pretty much here. Yeah, no, specifically Saj. I come here and eat Nutella and strawberries every single day from last year to this year, and it's my favorite thing to eat in Lebanon. اللقمة اللبنانية، قطة باللبنة، قطة باللبنة. شو رايك؟ مهم. زعتر منيح، زعتر طيب كثير، طعمته كثير حادة، والخبز عظيم، ما في سكر، منا. وانا كثير مبسوط انه كريم ما عم بياكل خبز، فكل الطاولة الي ما عم بياكل خبز. انا جاي يقضي نهار مع انطوني وعامل ريجيم. لازم لبنة. لبنة عظيمة. 37 سنة. السودا الاساس. مرحبا سودا. سودا وبس. سودا ومقاني صح؟ ومقاني ما في هلا كل المقاني اللي بتشوفه بالسوق كله طالع من هون صراحة. كل اللي بتشوفه عند اللحام معلق كله ظاهر من هون. هن بيجيبوا لحم وانا بصنع. على النار. بالاساس بمدينة صور كلها، شو في عندك لحامه؟ هن جدي وجدي اثنين. جدي كان يخدم بالجيش التركي من 100 سنة. نحن بالاساس من البقاع الغربي. هرب واجى تخبى هون وقالوا له عسكري فرار. كان هو وخيه، بهيديك الايام ما كان في بقر، كان في معزة. يذبحوا معزة، واحد يبيع اللحمة وواحد يبيع السوداء. واسسوا كل شيء بتشوفه هون، بيات لحامه ولحامه اولادهم وشغيلتهم كلهم مخرجين من المدرسة من عندنا. يعني هلا بتفتل مدينة صور كلها سودا، ما عادش تلاقي عين الا عين. مشاوي ابو الشنب اكثر بكثير من سودا. مشاوي ابو الشنب هي قصة تقعدوا تشتغلوا انتوا وياه وتحكوا انتوا وياه ويخبركم كيف بيدرس تفاصيل الجسم تبع البقرة وتبع الخروف تيعرف اذا السودا منيحة او مش منيحة، معبيه دم او فاضية او بتعلك او fresh. هذا الزلمة اللي صار له اكثر من 35 سنة معلم بس سودا، مش كل الجسم، يعني مثل طبيب مخصص بشغله وحده، وبيعملكم لقمة من اول ما تفوتوا على الجنوب تسالوا وين ابو الشنب، بيقولوا لكم بصور واطيب لقمة سودا. ما بتعلك، منا ناشفة، منا معبيه دم، طعمتها عظيمة مثل الزبدة. ريحه الشوي بينها وبين كل شقفة في شقفة ليه يلي بتعطيها كل الطعمه، ما بدها حتى خبزه، رشه ملح خفيفة هي والليه. ولا Angus beef ولا بلوط. نحن ابو ديب بلشنا بال 64، كان المحل ماشي عبارة عن طاولة صغيرة وصاج فلافل على الباطور، بلش فيه جدي ابو ديب. وهون الرمل ما كان في حدا عايش فيها الا هو لحاله، ومدرسة الثانوية يخلصوا هالطلاب من المدرسة ويجوا لعند ابو ديب لحتى ياكلوا فلافل. نحن الشاورما دجاج هي ادمان، مثل ما بقولوا ادمان، يعني حتى الساعة 12 بالليل اذا بتجي بتشوف هون بتكون مظاهرة، كل هالشباب والصبايا بدهم ياكلوا شاورما اخر الليل. lemon sauce with tiger shrimps, Chinese food و salmon teriyaki مع shiitake mushroom. Great. Okay. Let the cooking begin. Mix. Tiger shrimps. كنت قد بتطلع كثير sweet بس balance maximum، يعني من ملوحة ال shrimp مع sweetness تبع الصوص very very well balanced، وما فيها كثير عجقه، ما فيها مايونيز، ما فيها شيء كريمي، بس صوص كثير خفيفة مع مثل الشيبس يعني. صار وقت الاكل، نازل لتحت ساعتين. الفكرة بلشت من سنتين، Asian kitchen Vietnamese specialty مع Japanese sushi. بتلاقي عندنا ال appetizers، main dish، salad، sushi، exotic. Nice. اليوم شو رح ناكل؟ حناكل trio exotic salad. Okay. عندنا ال specialty ال nem spring roll Vietnamese، عندنا ال vegetable spring roll، tempura shrimp، sizzling shrimp with vegetable steam rice، عندنا selection sushi. تفضل. Fried spring rolls طعمة زيت ما في ابدا، ما very fresh. هون قالوا لي كثير مشهورين فيهم. Beef spring roll specialty vietnamien، فيها vermicelle وفيها لحمه وطبخه الخضرة، وهذه بتنعمل handmade from scratch. Nice flavors، كثير كريمين الصحون، حراتها كثير لذيذين، سلادات حلوين، shrimp tempura، shrimp tempura ابدا ريحتهم مش زيت. حبيت كثير spring rolls. قعدة اسويه بخلص فيها برمة اليوم بصور. بلشنا من traditional، من حدا صار له اكثر من 60 سنة بالسوق القديم بيعمل فول وحمص، وطلعنا شوي شوي وصلنا على مطعم، وشفتوا كيف صور عم تتقدم وبتتطور سنة بعد سنة، وعم بيصير فيها international cuisine، عم بيصير فيها burgers، عم بيصير فيها من جميعه. منطقة كثير حلوة، صار فيها اوتيلات، فرجيناكم اكثر من 3 4 اوتيلات تحت. فتعالوا لهون قضوا ال weekend، في من كل شيء لكل العالم. اكيد تشرفونا. سوشي بلا صوص انتبهت فوق ابدا، رز على الحل، fish على الحل، ما بيحط مايونيز، ما بيخبي الصوصات. بدها سياسة بعد هذا النهار بهالهوايات، بنرجع بيروت.